ثقيل رئيس القسم الرياضي بالاقتصادية. أستاذ عيد مساء الخير. قربانين الصقر. شو أسباب خروج، بدخلك الموضوع على طول، شو أسباب خروج المنتخب السعودي من هذه البطولة؟ والله أنا يمكن أقول إنه أول الأسباب يا طويل العمر اللي هو يمكن أنا وأنتم وكل اللي موجودين معكم يعني الآن. أنا أعتقد إنه الجميع قاعد يعني يصور المنتخب السعودي بالفريق البطل، الفريق الذي لا يقهر، يصوره على إنه أحد المنافسين في آسيا، وهو في الحقيقة يعني المنتخب السعودي فقد هيبته من أكثر من 10 سنوات، حتى مع رغم المنجزات اللي تحققت للوصول كأس العالم، لكن أعتقد أنه هذه الآن مع المقاعد وزيادة المقاعد لقارة آسيا أصبحت يمكن حتى متاحة يمكن جميع المنتخبات. شاهدنا حتى يمكن دخول كوريا الشمالية في المرة الأخيرة. المشكلة أنا الإعلام السعودي أستاذ عيد، الإعلام السعودي ما يقول هالكلام اللي أنت تقوله، أنت تقول إياه الآن بعد خروج المنتخب السعودي، لكن قبل البطولة أنتم كإعلام سعودي تصوروا الفريق كأنه بطل وتنقلون الصورة أن الفريق جاي ينافس وجاهز أنه ينافس، وأنت تنقل لي واقع المنتخب السعودي لرجل الشارع في السعودية أن المنتخب السعودي هو اللي راح ياخذ البطولة. ألو تسمعني أخوي يعقوب معي؟ اي معك. انا قلت لك انه اول شيء يمكن احنا برضو انا ما انكرت هالشيء يا العمر ولا انكرت هالحقيقه على الاعلام السعودي وحتى الاعلام الخليجي اللي مثلا قاعد يتحدث الان عن هالحديث. ايضا انا ما اتكلم عن الاعلام هو مو فقط، احنا كلنا يمكن يعني منظومه متكامله، ما احنا راضين نعترف بالمشكله عشان نقدر نحلها، ما احنا راضين نعترف ان المنتخب السعودي فقد الهيبه، المنتخب السعودي يعني يحتاج للتطوير فعلا، يحتاج لعمل جاد. احنا لا زلنا نرى حتى المسؤولين عن المنتخب السعودي، حتى القياده الرياضيه لدينا، حتى يعني الجميع جميع يعني من في الوسط الرياضي او المهتمين بالامر الرياضي هنا في المملكه يصورون المنتخب السعودي انه فريق بطل لا يقهر. كل منافسه ندخل لابد يعني ان ننافس مثلا على اللقب، نرى اننا الافضل حتى في القاره الاسيويه، وهذا امر غير صحيح. يعني المنتخبات حقيقه تتطور بجانبنا، هناك منتخبات يمكن تجاوزت المنتخب السعودي. انا يعني حقيقه انا اقول انه لابد اولا ان نعترف بالمشكله، بعدها ممكن يعني ان نعالج هذه المشكله. المنتخب السعودي يعني او الكره السعوديه، كره القدم السعوديه عشان ما نحصرها في المنتخب السعودي تحتاج الى عمل كبير، يعني الاهتمام مثلا بالفئات السنيه مثلا لدينا يعني مفقود منذ زمن بعيد. يعني انت الان والجميع موجودين يعني حاولوا تسترجعوا بالذاكره متى كانت اخر حتى منجزاتنا على مستوى الفئات السنيه، متى يمكن قدمنا منتخبات او مجموعه في المنتخبات السنيه يعني مجموعه كبيره. كان المنتخب السعودي بالذات الفئات السنيه حتى في وقت انجازاته القاريه كانت المنتخبات السنيه تحقق البطولات الاسيويه، كانت المنتخبات السنيه تشارك في كاس العالم، كانت المنتخبات السنيه مليئه بالنجوم. الان كل هذا افتقدناه. لو نظرنا الان يعني وهذه يمكن ما هي مجامله، انا يمكن عشان في ابو ظبي، الان هو العمل اللي قاعد يكون في الخليج كله، يعني العمل فعلا الصحيح قاعد يقدمه الاتحاد الاماراتي فقط. طبعا الاتحاد الاماراتي يعني اخذ التجربه يمكن وكانت سباقه فيها، عشان ما نظلم احد ولا ننكر هالشيء، كانت سباقه فيها عمان، اهتمت بالفئات السنيه حتى يمكن وصلت الى هذا المنتخب حقيقه اللي يمكن حقق البطوله الخليجيه اللي نافس وابدع في اسيا. لكن للاسف الاخوه العمانيين يمكن اهملوا هذا الجانب بعد ان كونوا مجموعه كبيره. الاتحاد الاماراتي نراه الان يخطو هذه الخطوات، نتمنى انها تستمر، ونتمنى فعلا يعني انه الجميع يهتم مثلا بالقاعده. الان يعني اعتقد انه كره القدم تحتاج يمكن اصبحت صناعه، تحتاج ضخ المزيد من الاموال، يمكن حتى على مستوى الانديه. احنا نتحدث الانديه الان اصبحت مكلفه بشكل كبير، فبالتالي ايضا الاهتمام بكره القدم او بالرياضه عموما في بلد ما لابد يعني ان تكون يمكن حتى الضخ المالي بشكل اكبر. لو تشاهدون في المملكه العربيه السعوديه الضخ المالي لم يختلف منذ سنوات طويله، منذ وقت الانجازات قبل 20 عاما نفس الضخ المالي. اعتقد ان كره القدم اصبحت يعني مكلفه جدا.
عندما تريد يعني أن تقدم منتخب متطور، تقدم كرة قدم متطورة، لابد أن تضخ يعني خلفها الكثير من الأموال. الإنجازات الأخرى أنا أعتبرها إنجازات وقتية، أيضا ما يحقق يمكن بعض المنتخبات الآن، حتى المنتخب الأردني يعني وهو ليس تقليلا حقيقة يمكن فيما يقدمه، أنا أعتبرها يعني هي انتصار للروح فقط، لكن الروح لا يعني لن تستمر مثلا طويلا مع أي منتخب، لن تسعدك الروح أو القتالية اللي قاعدين نشوفها في كل البطولات. كرة القدم أصبحت صناعة، لابد لهذه الصناعة من المال لم يتغير منذ 20 سنة، نفس الضخ المالي هنا في السعودية يعني هو لم يتغير، فبالتالي يعني لن تتطور الكرة السعودية. كيف تتعامل الصحافة السعودية غدا مع هذا الحدث؟ أبي عناوين الاقتصادية غدا أستاذ عيد. احنا والله يمكن عنواننا هو كان عنوان واحد، أحسن الله عزاكم. شكرا لك. شكرا لك. شو عناوين؟